السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وتكون كل أحوالكم على ما يرام. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشارك معكم كيك كيجي خفيف وهشيش وبنين بزاف واقتصادي وكيوجد بسرعة كبيرة. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما نساوش نصليو على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله وعلى بركة الله. نبداو ان شاء الله المقادير اللي غادي نحتاجو باش نحضروا الكيك ديالنا. اول حاجه عندنا واحد 4 البيضات، تقريبا حجم كبير، واكيد غادي يكونوا بدرجه حراره ديال الغرفه. كذلك عندنا واحد كاس ديال العنبه ديال زيت المائده. بالنسبه للسكر سنيدنا عندنا كاس لاروب، مهم كاس معامرش وكتبقى على حسابكم نتوما. وعندنا واحد ياغورت ديال الفاني، كذلك واحد معلقه ديال الخل سواء هذا او الابيض اللي عندكم ماشي مشكل، واحد القبيس ديال الملحه على حسب السفوريه ديال البيض. بالنسبه للخميره ديال الحلويات غادي نحتاجو واحد 3 من فئه 8 غرام، يعني في المجموع واحد 24 غرام. وغادي نحتاجو واحد كيس ديال الفاني. بالنسبه للمربى غادي نحتاجوه في التزيين، وغادي نحتاجو كذلك واحد الملعقه منه وغادي نضيفوها في الخليط، والكوك كيبقى للتزيين. المهم هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو باش نحضروا الكيك ديالنا. صافي مبقى لينا غير نبداو ان شاء الله. بسم الله نبداو ان شاء الله. اول حاجه غادي نجيبوا البيض ديالنا، دوك 4 البيضات غادي نضيفوهم هما الاول في الاناء. غادي نضيفوا عليهم الان واحد الكاس لاروب ديال السنيده، سكر سنيده، كتبقى عاوتاني الحلاوه على حسابكم. المهم كاس مع مرش انا اللي ضفت، وزدنا عليهم واحد القبيصه ديال الملحه على حساب السفوريه ديال البيض. صافي الان غادي نحركوا الكل جيدا غير بالطراب اليدوي، تقدروا تستعملوا نتوما الطراب الكهربائي. صافي غادي نحركوا الكل جيدا حتى نحسوا بلي داك السكر سنيد بدا كيذوب. غادي نضيفوا عليهم الان واحد الكيس ديال الفاني. صافي وغادي نعاودوا عاوتاني نحركوا كاع المكونات مزيان. الان غادي نضيفوا عليهم واحد الكاس ديال الزيت، كاس عامر. صافي غادي نبقاو نكبوا تدريجيا وحنا كنحركوا من الطون. غنزيدوا الان على الخليط ديالنا واحد المعلقه ديال المربى. انا استعملت مربى المشمش كيعطي واحد المذاق زوين في الكيك. صافي وغادي نحركوه حتى هو حتى كنحسوا به اندمج لينا مع الخليط كامل. دابا غادي نضيفوا عليهم واحد الياغورت اللي غادي يكون بالنكهه ديال الفاني. صافي ونخلطوا عاوتاني داكشي كامل مزيان. نبقاو غير بالطراب اليدوي كنستعملو، راه كافي. يعني الا ما كانش عندكم الطراب الكهربائي استعملوا غير هذا، راه كافي. يعني الكيك ديالو حتى هي صادقه. صافي دابا غادي نبداو نضيفو في الدقيق انا استعملت 2 ديال الكؤوس ديال العنبه، هذا هو الكاس الاول. وكيف ما كنقول لكم كيف العاده الدقيق ضروري ما انكم تغربلوه، كيف دقيق كيف سميده كيف اي حاجه ضروري تغربلوها عاد تضيفوها. هذا هو الكاس الثاني. مهم 2 كؤوس ديال الدقيق اللي غادي يكونوا عامرين. المهم غادي نغربلو دابا الدقيق، ومن بعد غادي نضيفو واحد 3 خميره ديال الحلويات، كل وحده فيها 8 غرام. وحتى الخميره ضروري حتى هي متغربل. من بعد ما ضفنا الدقيق وضفنا كذلك الخميره غادي نحركو كاع هذيك الخليط كامل، وحتى كنحسوا به باللي اندمج لينا مع بعضياتو، ملي ما بقاوش كتل ولا شي حاجه. المهم راه كيك ناجح 100%. بالنسبه لي ما كانش كيصدق ليه وما كيجيش مزيان.
غير يتبع الطريقه كيف ما درت، واكيد غادي يصدق لي بنتيجه اللي زوينه بزاف واللي غادي ترضيه. الاهم انكم تتبعوا الفيديو كامل وتتبعوا كاع النصائح اللي كنقول لكم، وان شاء الله غادي يكون كيف ما بغيتو. من بعد ما حركنا الخليط مزيان غادي نضيفوا عليه واحد المعلقه كبيره ديال الخل، وغادي نحركوه واحد شويه حتى كيدخل فيه داك الخل. مهم القوام ديال الكيك يكون على هذا الشكل. صافي الان جبنا المول اللي غادي نديرو فيه، غادي ندهنوه بواحد القطعه ديال الزبده، غنضيعوها في المول كامل. نتوما بغيتو ديروا الزبده ديروها، بغيتو ديروا الزيت ديروه، المهم اللي بغيتو. المهم الكيك ديال هذا المول الكبير، ماما كانت قالت لنا غدا عند واحد الناس وقالت لنا نصاوبوا لها كيك، قلنا لها واخا ما يكون خاطرك صافي، وقلنا باش نشاركوا معكم النتيجه كيف غادي تكون. غادي نديروا شويه في المول الصغير والكيك الكبير بلا ما نقسموه عاوتاني حشوه عند الناس. المهم غادي نديروا حتى المول الصغير حتى هو فيه الزبده، عاد من بعد غادي نبداو نرشوهم بالدقيق. يعني ضروري الدقيق ما يتغربل. غادي ندير واحد الكميه من الدقيق اللي غادي نضيعوها في المول كامل باش يلا الكيك ديالنا ما يلصقش لينا في المول. صافي نفس العمليه غادي نديروها حتى في المول الصغير. المهم داكشي اللي كيشيت ليا من المول الكبير ديال الدقيق كنديرو في المول ديال الصغير. صافي الان غادي نجيبو العجين ديالنا اولا الخليط، غادي نبداو نكبو فيه. وكيف كتشوفوا راني كنطلع الاناء حتى الفوق عاد كنبدا نكب باش يلا الهواء ما يكونش فيه، فهمتوا؟ صافي حتى المول الصغير حتى هو غادي ندير فيه واحد الكميه باش يلا نتوما تشوفوا النتيجه. صافي دابا الان راني كبيت فيهم كل شيء، يعني كبيت الخليط في ليمول بجوج. الان غادي نخشيوه في الفرن. درجه الحراره غادي تكون متوسطه، غادي نشعلوها غير من الاسفل حتى كيطيب لينا الكيك، عاد كنشعلو ليه من الاعلى باش يلا يتحمر. المهم راه الفرن كيكون بارد في هذه اللحظه. صافي غادي نخليهم حتى كيطيبوا. والان هذه هي النتيجه ديال الكيك ديالنا. كيجي صراحه محمر زوين خفيف بنين لذيذ ورائع. هذا هو الصغيور وهذا هي الكيك الكبير. بالنسبه للتزيين اختاريت انا ندير فيه المربى والكوك. هذا مربى ديال المشماش، نتوما على حسابكم زينوا بداكشي اللي بغيتو بداكشي اللي كتفضلوا، تقدروا ديروا فيه اي حاجه كتعجبكم. صافي غادي نرشوه بشويه ديال الكوك او جوز الهند. راه هادو مذاقهم حتى هما رائع، يعني على حسب شوفوا نتوما شنو كتفضلوا. عجبتكم هادشي اللي كندير ديروه، ما عجبكمش ديروا نتوما من اختياركم، يعني الاشياء اللي كتفضلوها. صافي غادي ندوزو حتى للكيك الصغير حتى هو غادي نزينوه بنفس الطريقه. شوفوا تبارك الله، يعني صغيور وكيبان رائع. حتى هو غادي نديرو فيه شويه ديال الكوك من الاعلى. غادي نقسم معكم واحد القطعه باش يلا نشوفوه من الوسط كيفاش جا. المهم ها هو صراحه رائع خفيف لذيذ. المهم كنتمنى ان شاء الله ان وصفه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي يلا اشتركوا جداد بغيت نقول لكم مرحبا بكم، والناس اللي يلا كيشوفوا الفيديو مازال ما اشتركوش مرحبا بكم حتى نتوما اشتركوا وانضموا لعائلتنا، وباش يلا تشوفوا المزيد من الوصفات اللي غادي تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ما سخيتش بكم ولكن وصلنا لنهايه ديال الفيديو. الى الوصفه القادمه ان شاء الله، مع السلامه والى اللقاء.